السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده من السيارات مع عبد الله. النهارده هنتكلم عن واحده من العربيات السيدان اللي بتتمتع بشكل مميز وجميل جدا، وهي المازدا 3 2008. فلو حابب تعرف مميزات وعيوب العربيه دوس اعجاب واشترك في القناه، ويلا نبدا الريفيو بتاعنا. المازدا 3 نزلت بموتور 1600 سي سي 4 سلندر بقوة 107 حصان عند 6000 لفة في الدقيقة، وأقصى عزم الموتور ده هو 145 نيوتن على المتر، وبيقدر يتسارع من 0 ل 100 في 14 ثانية للنسخة الأوتوماتيك. والعربية جت بدفع أمامي، والفتيس في العربية فتيس أوتوماتيك عادي جدا مكون من 4 سرعات، ومتوسط استهلاك البنزين في العربية هو 8 لتر بنزين لكل 100 كيلو متر، وخزان البنزين سعته 55 لتر، وبالنسبة لمساحة الشنطة فهي 414 لتر، والوزن الإجمالي بتاع العربية هو طن 700 كيلو، أما وزنها الفارغ فهو طن و200 كيلو. والعربية نزلت بجنود سبور مقاس 16 بوصة مع الكاوتشات بتيجي بأبعاد 205 على 55. وبالنسبة لنظام التعليق في العربية فعندك نظام التعليق الأمامي هو نظام الماكفيرسون، ونظام التعليق الخلفي هو نظام المالتي لينك، وده نظام التعليق المستقل. وبالنسبة لوسائل الأمان الموجودة في العربية فعندك نظام منع الانزلاق ABS مع 2 وسادة هوائية للسواق والراكب الأمامي. ودلوقتي يلا نشوف التصادم بتاع العربية. المازدا 3 من العربيات اللي تلفت انتباهك وهي معديه من جنبك، لان العربيه دي تصميمها جميل وبنشوف عليها شويه لمسات مميزه. ولما نيجي نبص على الشكل الخارجي بتاع العربيه نلاقيه انسيابي ومتناسق بشكل حلو، هتلاقيه في لمسه رياضيه شويه. وعندنا المقدمه بتاعه العربيه بنشوف فيها الفوانيس بتيجي بالعرض بشكل مميز بالاطار الاسود اللي داخل الفوانيس، وفي النص بنشوف الخط النيكل بتاع الشبكه، وفي نص اللوجو بتاع شركه مازدا. والاكسدام بتاع العربيه بيجي بتصميمه المجسم، وفي نصه موجود فتحات التهويه السفليه مع اماكن فوانيس الضباب المدوره. اما تصميم الجناب بتاعه العربيه فبيتميز بالبساطه لانه ما فيهوش اي خطوط او زوايا كتير. وعندنا في نص الباب بتاع العربيه بنشوف الجرايد بحجمها الرفيع وماشيه بعرض الباب. عندك هنا الجنوط اللي بتكمل الشكل الجميل بتاع العربيه، وبتبقى جنوط مقاس 16 بوصه. نروح بقى للتصميم الخلفي، وده تصميم مميز، وبنشوف الحافه بتاعه الشنطه جايه بزاويه فيها لمسه حلوه، وعندك في نص الشنطه الستوب الاحمر، والفوانيس جايه بشكلها الشيك بالاطار الاسود اللي جوه الفوانيس، ونزلت باضاءه هالوجين. وتحت خالص الاكسدام، وده جاي بتصميمه المجسم مع الديفيوز اللي جاي باللون الاسود، وموجود فيه عواكس للنور موجوده على اليمين والشمال. يلا نخش جوه الصالون بتاع العربيه. وفي البدايه كده معظم الخامات بتاعه الصالون خامات جيده، وبنشوف قدامنا البيبان بتاعه العربيه بشكلها المتواضع باللون الاسود، وموجود فيها سماعات. وبالنسبه لمساحه التخزين في الباب فهتلاقيها كويسه معاك، وفي الابواب الخلفيه هتلاقي مساحه التخزين في الباب صغيره شويه. والكراسي بتاعه العربيه بتنزل بفرش قماش خامته كويسه، وهتلاقي الكراسي مريحه في القعده بشكل حلو. والطاره بتيجي بثلاث اطراف باللون الاسود، وبتديك لمسه رياضيه في تصميمها. وموجود فيها زراير التحكم في الكاسيت على الشمال، وفي الغالب مش هتلاقي الزراير اللي موجوده على اليمين. تعالوا نشوف العدادات اللي بتنور باللون الاحمر وبتتميز بشكل رياضي. وعلى الشمال عندنا عداد الRPM، وفي النص عداد السرعة مع رموز الفتيس والأوتوماتيك، وفي اليمين عداد البنزين والحرارة مع شاشة بيظهر فيها الكيلوات بتاعة العربية. وطابلو العربية هتلاقي الشكل بتاعه متواضع والخامات بتاعته جيدة. والجزء الوسطي نزل باللون الأسود اللي فيه زرار الانتظار مع فتحات التكييف. بعد كده عندك الشاشة بتاعة الراديو كاسيت اللي بيشغل اسطوانات مع 4 سماعات في العربية. وبعد كده عندك بكر وزراير التحكم في التكييف. ومن الحاجات الجميلة في الصالون هي الإطار الرصاصي اللي موجود حوالين عصاية الفتيس، مدي شكل مميز
مميز وشيك. والصالون بتاع العربية المساحة بتاعته حلوة، يعني مش هتلاقيه ضيق لان قاعدة العجلات بتاعة العربية 2 متر 63، فمساحة الصالون هتبقى مريحة بشكل جيد سواء للسواق او اللي قاعد في الكنبة وراه. ومساحة الكنبة هنلاقيها بتشيل 3 أفراد بالغين بشكل كويس، ولكن اللي قاعد في النص هيبقى متضايق شوية بسبب ارتفاع نفق الفتيس. بالنسبة للموتور بتاع العربية فهو هيديك أداء متواضع في التسارع بتاعه، لأنه بيقدر يتسارع من 0 ل 100 في 14 ثانية. والتسارع بتاع العربية هتلاقيه بطيء شوية ولكن مش وحش. وما تنساش برضو ان العربية وزنها تقيل حبتين. كمان عاوز اقولك ان المازدا 3 كانت بتتسارع مع الفيات تيبو وكسبتها، وهسيب لك لينك الفيديو بتاع التسارع ده في وصف الفيديو عشان تشوف بنفسك. المازدا 3 من العربيات الياباني اللي بتديك الاعتمادية في الاداء والعمر الطويل لقطع الغيار بتاعتها، وقطع غيارها هتلاقيها متوفرة بشكل كويس في مختلف الاماكن، والاسعار بتاعتها يمكن عالية شوية ولكن لما بتشتري قطعة غيار بتعيش معاك فترة حلوة. من الحاجات الحلوة في العربية هو الفتيس بتاعها، لانه زي ما قلنا فتيس اوتوماتيك عادي جدا مكون من 4 سرعات، فبالتالي مش عامل لك مشاكل او اعطال كتير. عندك عفشة العربية ودي ناعمة بدرجة معقولة، فتعامل العربية مع المطبات والشارع المدغدغة هيكون لطيف. وعفشة العربية بشكل عام متوسطة في النعومة بتاعتها، فهي مش ناعمة قوي. بس الثبات من الحاجات اللي هتعجبك جدا في المازدا 3، لانك بتقدر تمشي على سرعات عالية من غير اي مشاكل. تعالوا ناخد فكرة عن نسبة الامان في العربية. في البداية كده المازدا 3 واخدة 4 نجوم في اختبارات الامان الاوروبية، والعربية نزلت عندنا مصر ب2 وسادة هوائية للسواق والراكب الامامي مع نظام منع الانزلاق ABS، فهتاخد من العربية درجة امان كويسة. والفرامل هتسعفك بشكل مش وحش خالص لو حصل اي موقف مفاجئ لانها مدعمة بنظام ABS. تعالوا نشوف اكتر حاجة محبوبة في اي عربية وهي التكييف بتاعها. والتكييف في المازدا 3 من الحاجات اللي هتديك اداء كويس جدا في التبريد، يعني تقدر تديله 8 درجات من 10. ولما بتشغل التكييف بتلاقيه اثر شويه على سحب العربيه. لما نبص على شنطه العربيه هنلاقي ان مساحتها 414 لتر، ودي مساحه متوسطه تقدر تشيل فيها الحاجات اللي انت عايزها ولكن باحجام معقوله. وبرضه عندك امكانيه ان انت تزود مساحه الشنطه وتخليها توسع لغايه 900 لتر، بان انت تستغنى عن الكنبه وتنزل الظهر بتاعها. وعندك العزل في المازدا 3 عزل كويس بيقلل صوت الهواء وصوت الطريق اللي داخلك جوه الصالون، فالعزل في المازدا 3 بشكل عام جودته كويسه. لو بتدور على العربيه توفر معاك في البنزين بشكل كبير، فالكلام ده صعب تلاقيه في المازدا 3، لان العربيه بتستهلك على الطرق السريعه 7 لتر بنزين لكل 100 كيلو متر، ودي من الحاجات الحلوه في العربيه. ولكن جوه البلد استهلاكها بيزيد عن كده ويوصل معاك لغايه 10 لتر بنزين لكل 100 كيلو متر. وبرضه استهلاك البنزين في العربيه مش هيكون عالي قوي. من الحاجات اللي هتضايقك شويه في العربيه هو الارتفاع بتاعها عن الارض، لانه 16 سم، ولكن بمجرد ان ركاب العربيه يكونوا كاملين العدد بتلاقيها معرضه بشكل كبير انها تحك في المطبات. ما تنساش لو حابب تشتري العربيه دي او اي عربيه تانية تدور على حاله كويسه عشان ما تتعبكش بعد كده. سعر المازدا 3 المستعملة للحالات الكويسة بيتراوح من 150 ألف جنيه لغاية 250 ألف جنيه، وطبعا ممكن يزيد عن كده، والسعر بيختلف حسب الحالة والموديل والفئة بتاعة العربية. في النهاية لو عجبك الفيديو متنساش تعملنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.